الحمد حمد النبيين، ولك الحمد حمد المرسلين، ولك الحمد حمد الذاكرين، ولك الحمد حمد الشاكرين، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد على كل حال، لك الحمد على جميع الأحوال. اللهم صل على نبينا محمد في الأولين، وصل على نبينا محمد في الآخرين، وصل على نبينا محمد في الملأ الأعلى وفي عليين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، بارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك سبحانك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت. تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به علينا وأوليت. نستغفرك ربنا ونتوب إليك، نستغفرك من كل ذنب أذنبناه، نستغفرك من كل ذنب أذنبناه، ومن كل فرط تركناه، ومن كل إنسان ظلمناه، نستغفرك من كل إنسان ظلمناه، ومن كل ظالم صاحبنا، ومن كل صاحب جفونا، نستغفرك ونتوب إليك، فلولا أنت ما تبنا إليك، لا من ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ساحرا إلا أخذته، ولا أيما إلا رزقته بالزوجة الصالحة، ولا أيمة إلا رزقتها بالزوج الصالح. اغفر لنا ذنوبنا، اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اعف عنا يا كريم، اعف عنا يا كريم، وعافنا يا رحيم، وعافنا يا رحيم. اللهم فلا تفتنا بعدها، فلا تفتنا بعدها، فلا تفتنا بعدها، ولا تحرمنا أجرها. اغفر لنا الذنوب والآثام، واحفظنا من تقلبات الليالي والأيام، ثبت
قلوبنا على دينك. آمنا في أوطاننا، آمنا في أوطاننا، وأدم نعمة الأمن والاستقرار في بلادنا، وأدم نعمة الأمن والاستقرار في بلادنا. أنزل على بلادنا الأمن والأمان والسلم والسلام، أنزل على بلادنا السخاء والرخاء، وارفع عن بلادنا الغلاء والوباء، وارفع عن بلادنا الغلاء والوباء. يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب، هازم الأحزاب، هازم الأحزاب، أذق اليهود شر عذاب، أذق اليهود شر عذاب، أذق اليهود شر عذاب. يا ذا الملكوت والعزة، يا ذا الملكوت والعزة، انصر إخواننا في غزة، انصر إخواننا في غزة، وامنحهم التمكين والعزة، وامنحهم التمكين والعزة برحمتك يا أرحم الراحمين. رحماك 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 ربنا إذا ضاقت بنا الأيام، رحماك ربنا إذا ضاقت بنا الأيام، رحماك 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 ربنا إذا ضاقت بنا الأيام، رحماك ربنا إذا ضاقت بنا الأيام، ارحمنا فإنك بنا راحم، ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا بذنوبنا فأنت علينا قادم. اهدنا واهد بنا، اهدنا واهد بنا، واجعلنا سببا لمن اهتدى. اهد شباب المسلمين، اهد شباب المسلمين، واجعلهم هداة مهتدين، لا ضالين ولا مضلين، لا ضالين ولا مضلين، لا ضالين ولا مضلين. اغفر لنا ذنوبنا، اغفر لنا خطانا، وهز لنا وجدنا، وكل ذلك عندنا. اغفر لنا ذنوبنا، تول أمرنا، تول أمرنا، اجبر كسرنا، توفنا وأنت راض عنا، توفنا وأنت راض عنا، لا تصرفنا إلا بذنب مغفور، وعيب مستور، وعمل متقبل مغرور، وتوبة خالصة لوجهك الكريم، برحمتك يا أرحم الراحمين. اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم
اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم أكرم نزلهم ووسع مدخلهم ونقهم من الذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. رحمك بنا يا الله يا من إليه المشتكى قد نزل من البلاء وتفشى فينا الداء وأصبح الأقرباء غرباء والأخلاء أعداء. يا من إليه المشتكى عق الأبناء الآباء وانتهكت الأعراض والمحارم وحل الظلام. اللهم أذن لنورك أن يبدد الظلام ونعود لأخلاق الإسلام وسنة نبينا محمد عليه السلام. يا عالما لا يعلم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر.